السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب اذكروا الله، لا اله الا الله، صلوا على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد. شباب بعرفكم على صديق مسطول. طبعا انا محتواي بلياردو، فالتعامل بلياردو بيعرفوا انه هذا مسطول. بس هذا المحتوى الببجي يعني، عشان يعرفوا اللي بيلعبوا ببجي يعني. تمام تمام. اللهم صل على سيدنا محمد. اليوم رح نجلد سكوادات جلد على سانهوك، يعني انه بحب العب سانهوك وبنزل boot camp. نبلش نبلش، بسم الله. ونفوت solo squad، بسم الله. في عندك هون اوروبا، طبعا راحت اوروبا يعني، وهي سانهوك. احنا جماعة مدربين، انا جماعة مدربين. بسم الله. طبعا شباب للعلم انا بلعب بتليفون البيرف، وهذا شو اسمه، هواوي. هواوي يلعب هواوي حبيبي. لا بس حديث هذا التليفون شباب، هذا اسمه نوفا 5T. ايه ال ping 300 وقديش كان؟ 24. الله يستر. طبعا انا شابك واي فاي يعني. ان شاء الله نعرف نفوز ونجيب 50 kill. لا كف. ليش ما نزلت من اول انا؟ ضلش معي طبعا. مش عارف العبه. عندي عندي shotgun مش سريع. في حد هون؟ في حد. عندنا واحد هنا. سلاح ثاني يا اخي. ما اشتغل. فيكتور، نسي جماعة فيكتور. عارف اشرب بس يجي بسرعة عندي. طلع لي، طلع لك، لا. انا بجيك يعني. والله محترف، قسم بالله غطت الشاشة والله. تعال تعال. ولا يا زلمة ال bot اخوان الشلن. وكان فنشني ال bot. معلم الحمد لله انه هذاك انحول، الحمد لله. لا اروح بس شو بدي يصير يصير. ليش حاسس حالي خايف؟ لا تخاف. وين هذا؟ انا كل ما شو اسوي؟ بدي اعمل لكم حركة سحرية، بدي اعمل لكم حركة سحرية. إيه؟ عندي هذا. مش مطنة. Red zone، قسما بالله جنن red zone. في لاعب بسرعة مش داري وين ولا. نتخبى. ركز ركز. والله العظيم كم برجي. والله noob noob، لو مو noob ما بشل. هو عارفني يدمجني. تحرك مشان صار تحت. فتح قنبلة. يا حبيبي يا حبيب خالتك، وكيف حالك ولا؟ حبيب خالتك كيف حالك؟ اي مولعهم يا معلمين يا شباب. والله مولع. ولك فوق. ييه عم يضرب علي. عشان هيك. وينهم؟ هني لازم يكونوا قدامي، صح ولا لا؟ أو عندي شجرة. لا! لو طلع وين مكمل؟ عن أول الكنبرة يا زلمة. أنت شو كنبر المشكلة؟ بدي أشوف وينهم بالأول بعدين أضربه. شباب هذول كلهم مياه. يوه يا حبيبي عليك يا يحيى. بجوز بالنص يحيى كمان. الله يستر. جدو. لا انزل انزل. طيب شو بيطلع لي اشي معفن. دي سلاح يا اخي. طلع شو اعطوني؟ يا عمي ليش تعطوني زي هيك؟ نتفشفش بمسطول. احسن اشي الواحد يتفشفش بمسطول، احسن اشي. تعال ولا تعال. شو هذيك يا شباب؟ ال game الاخير خلاص خلاص. ظبط شغلات زي هيك. يلا نبلش بسم الله. خلاص انا فقدت الامل كله. هات اليوزي. خلاص لا هسه بدي انا. في واحد شو ناس بدها. يا اخي ما هذا ال aim ما عم يطلع، ما عم يفتح ال aim. شو عجبني ال aim؟ في واحد تحت. بديش اطلع. في واحد هناك على الزاوية. بلاك نبي تركش. انا ابدا ما بحبه هذا شو اسمه، لا مش ال scope الستة، هذا شو بسموه؟ الصوت. واحد صوت قريب ساكن من اليمين، هذا اللي قدامي. هذاك ما بعده، شفته عم طخ. والله معلم دب دب الحين. معيش قنبلة. جميل. في واحد قدامي، في واحد قدامي بالبيت ولا وين؟ ولا غيره؟ انزل انزل والله انك كفو. لا بلاك والله ما في واحد هون، والله اني حاسس في واحد هون، مش عارف. يلا يا زلمة لو ساحة لو. من عن ابو ال aim. لا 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 ووو، انت رحت فيها اعدام معلم. شو يا حبيبي عليك، الله يحميك الله يحميك. انا اسف حرمت اطلع برا. دايما هون بدخل بدخل هذا ممكن برا. وين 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 هذا اللي طخني؟ زلمة وين؟ والله مو شايف حدا انا. اقول ورا هذيك الصخرة او ورا الحجر. معيش قنابل. هسه جبت طيارات. اطلع مشان الله حتى افرجيك ان الله حق. معلم انا بكمبر، مش بكمبر، انا بكمبر عادي يعني ما في مشكلة. بالاخير red zone غير قلت لك. red zone لا والله red zone عنده مش عنده. صار هون. ايه؟ ايه ما احلاها، ما احلاها. ايه هيك واحد. اذا والله مو قادر اطلع انا. هذا bot بجوز، هذا bot bot bot. انا مش خايف اطلع من المكمبر. واحد مرقوني. في واحد مكمبر تحت مش راضي يطلع ولا راح يطلع كمان، بس مكمبر يعني. شو اسمه؟ اتوقع شو اسمه هذا؟ نزلة؟ اسمه نزلة. يا مان اخوي شنو؟ ايه لك وينه هذا يا زلمة؟ مين على ابو البوتات؟ قتلوا قتلوا ال bot. على ابو bot يا زلمة، هذا bot. على فكرة مش هو، مش هو. ما الخشم يا زلمة. الله يقطع ام aim ك يا زلمة، ما aim ك يا الله ينعن ابوك لعبة. خلاص عم انا السلام عليكم، قرفت ام اللعبة والله، قرفت ام اللعبة. طب ليش هيك aim ي؟ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. مرة بكون زفت ومرة بكون صار كويس، مرة بكون زفت ومرة بكون كويس. خلاص يا شباب والله ما في حظ، ما في حظ. شو اعمل يعني؟ شو اعمل؟ شو اعمل؟ افوت game ثاني ويطول الفيديو لتصير 20 دقيقة؟ لا لا لا، يلا السلام عليكم.